وما هم عنها بغائبين وكفى بالله حسيبا وجوه يومئذ ناظرة إن كنت من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. لا إله إلا الله لا إله إلا الله पढ़िए لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله كسالنا مصطفى بخيرا بنا ولسان عربية ثم الوصول والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى هو الذي يصلي عليكم وملائكته وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن حافظ محمد معاوية استانستا محبت يصطفي من الملائكة رسلا